غضب الله عليجن هالجلاب، لا تخلني انام من الصبح ولا بالليل. ثولاني ثول تقول شادات محرك واوي ما له أو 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 أو، ومن الصبح لليل لا إنهن لا صداد ولا رداد. دايف نايم والشخر ما تدري بالدنيا. رشتنا ورشت. هسه شو تريدين مني يا نورية؟ أريدك تسوي لي صورة حل ويا هالجلاب. خوش، نعم، من صباح رباح. شلونك حجي ابو قاسم؟ اجيناك احنا على مود تخلصنا من الكلاب بالمنطقة، كلاب السايبة صارت ما إلها حل، قامت تهمش بالناس اللي تمشي بالشارع، عددها كبير ما نقدر نتخلص منها. وجمعيات الرفق بالحيوان ما تقبل نقتل الكلاب. شلونك خيا نورية؟ أريد منك تحميني من الكلاب هجمن علي. يا خيا ولا يهمك، هسه وصلت للبيت. يوم ذني هجمن ورانا لقونا. اقعد حجي دايخ اقعد، راحن الكلاب. كان فيلم رعب. جاسم اخذنا لابو جنة. ها حجي دايخ، سمعنا اليوم منطقتكم كلها كلاب متروسة ترس. خلصنا من الكلاب من المنطقة، سبن المنطقة سباية. يا ماني عضن الناس الكبار والصغار وحتى الأطفال ما خلصن من عندهم. مؤسسات حماية الحيوان طالبين من عندي أجمع الكلاب وأعطيهم لهم للأمم المتحدة، لأن مؤسسات حقوق الحيوان ما يسمحون إيذاء الحيوانات ومن عندها الكلاب. ايه هو هذا الشاطرين بيه، يسمحون للحيوانات يأذون الناس بس الناس ما تأذي الحيوانات. ولك عزل عزاك عضتني. واخيرا خلصنا من الكلاب، هسه نقدر نعيش بسلام. راحت بال.